يا هلا، حياكم الله. طبعا كلكم تعرفون الشاعر اللي بحط لكم صوته الآن وتحبونه، صحيح، الأمير الحبيب الخلوق الصديق سعود بن عبد الله بن محمد بن عبد الرحمن. له أغنية جديدة غناها رابط واجد اسمها، ما فيها كلام، أنا محتاج أعلق يعني، احنا من جماهير سعود بن عبد الله في النهاية، محبتي له فوق كل شيء، لكن أعجبني فيها مقطع وأحط لكم أبياتها. أبو عبد الله وش يقول؟ أبو عبد الله يقول: خلوني يا ما صار في عطشان دلوك غارفي، كل وربي طار في، بس الرضا ما يستطيع. اسمعوا هنا: اللي خذا اللي يبي، وانا اضحك لهذا الغبي، بشوتنا ما هي عبي، عساني ارضيت الجميع. بشوتنا ما هي عبي، دققوا معي هنا. سعود يقول بشوتنا ما هي بعبي، بشوت الرجال ما هي تبعت حريم، لها قيمتها. وسعود مبطن مختصر كلام كبير، كلام كثير في بشوتنا ما هي عبي، من وين ما جيتها راقية. الكلمات راقية يعني صاعدة، مو براقية يعني راقية، راقية تطلع. سعود بن عبد الله يتكي على إرث تاريخي في هذا الجانب بالذات يتكي على إرث الأمير عبد الله بن محمد بن عبد الرحمن. سبحان الله تداعت عندي الذكريات وبقول لكم القصة. زبدة الهرج مبطي، أنا قهوي أبوي وقهوي العم حميدي بن هزاع البراق رحمة الله عليه، صديق الوالد الحميم وصديق جدي وصديق عمي محمد رحمة الله عليه. فجاء طاري عبد الله بن محمد بن عبد الرحمن محافظ الألقاب، فكانوا يتكلمون الأمير عبد الله رحمة الله عليه رجل كريم وشجاع وحبيب و مع الناس. شدني مصطلح عظيم، فيتكلمون عن كرم الامير عبد الله، هو كان متوفي في ذاك الوقت ويسولفون عنه، يعني من كرام ال سعود عبد الله بن محمد بن عبد الرحمن، وهو ما يحتاج اصلا يعني كثر الحكي. فقال الوالد ان عبد الله بن محمد بن عبد الرحمن متقطع بشته على متنه. شلون؟ طبعا هذا انا امير تقطع بشته، زري بشته على متنه، ما تجي هذه. الزبدة كيف متقطع بشته على متنه؟ قالوا يعني اللي فهمت ان هذه كناية ان الامير عبد الله رحمه الله عليه ما عنده وقت يفسخ بشته او يغير البشت في بشت اخر، من كثر ما هو رايح في شفاعة وراجع في شفاعة، فازع مع فلان وراجع مع علان، ومقدر فلان وزاير فلان ومحشم فلان ومعاود فلان. فكانوا يتكلمون على الامير عبد الله رحمه الله عليه انه يعني ما يمكن ما يقدر الا ينام ثم يقوم في عمل للناس، ما هو بعمل business له هو. بعدين هذا عبد الله بن محمد بن عبد الرحمن مورد ما يحتاج. فاللي شدني سبحان الله للمقولة ذي مقولة ولدها الأمير سعود بن عبد الله، يقول بشوتنا ما هي بعبي. عز الله يا أبو عبد الله إن شاء الله بشوتكم كاسية وافية ولا هي بعبي إن شاء الله. قولوا فعل. رجعوا الحين اسمعوها. خلوني يا ما صار فيك عطشان.